تشاهدون في رمضان. نغرب على الوطن في طلب الفهايم، يا رفيق دربي بردي وخرايط. طويت الارض وكتب المجد نقراها، قبلي ما نهاب البعد وقصاها. فكري ينحت جبال المعارف، العلم جديد يرسم مخطاها. رحلة في الذاكرة ومغامرة من قلب الجزائر. كل لغز مفتاح لبوابي ومفاتحي، ذاك هو سر كنزي. باش نشرو تزيد السلام. وشعرت بالضياع وانا نسترجع حكايات وهران المنسية. كان القدر. حتى درنا هكذا مستغانم، بعد نهبطوا الغوط. نعت لك وراني باش تدل، ما تعرف الايام راه يوم بيوم. نحس براحة البال ونثقل ونقول الحمد لله النهار اليوم. في الغواط الارض تحكي تاريخ والريح يمشي صداها، ومكان الكنز ما يلقاه غير اللي يفهم الاشاره. راني في الجبال قاعد نتامل، والتصيلي شايع بلاد الرسوم جانت، والمسافه كان حبيت تكيل مشيت 4 ايام. يا من يدور في الخلا كنز ودفين، الكنز ما هو ذهب في جوف القبور، الكنز خوت رجال على العسر واللين، وقلب قنوع بقسمة من مقدور. برنامج الكنز قريبا في رمضان.